بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس اللي كانت في الفيديو اللي داز. دونك بالنسبه لهذا ليكزارسيس دونك حنا بديتو في الفيديو اللي قبل. دونك غير الاشاره. دونك جاوبنا على لا كيسيون الاولى سي بون، وجاوبنا على لا كيسيون الثانيه. دونك كان عندي واحد لاسباس فيكتوريال، كان عندي واحد لونسومبل بيناه بلي اسباس فيكتوريال، جبدنا لا باز، حسبنا الديمونسيون. دونك دابا حنا في لا كيسيون 3. دونك هذا الفيديو غنجاوبو على لا كيسيون 3 ا و بي سي بون. دونك قسمنا طبيعه الحال الفيديو غير باش ما يكونش التمرين، باش ما يجيش الفيديو طويل وهكا ما تملوش. دونك داكشي علاش قسمت لا ريبونس على جوج ديال لي فيديو. دونك قلنا دابا لونسومبل اللي حنا خدامين فيها هي هذه لونسومبل اللي حنا خدامين فيها، وبقينا في هاد لا كيسيون هذه عطاونا واحد لي دو فيكتور في 1 و في 2، وكنا خصنا نبينو بلي في 1 ابارتيان ا و في 2 ابارتيان ا. دونك في 1 هي هذه و في 2 هي هذه. دونك كوم ريبونس دونك اون ا تو سامبلومون شوف معايا هنايا اكس، دونك هذه اكس هنا ايكغيك زد تي، وهنا عاوتاني اكس ايكغيك زد تي اون ا. دونك الا درنا 1 موان 0 واش ما تعطينا 0 اي بالنسبه للفيكتور الاول، وإلا درنا 2 موان 2 واش ما تعطينا 0 سي بون. دونك لو فيكتور v1 appartient à a. اي دو ميم إلا خدينا 0 بلس 0 واش ماشي هي 0 اي، وإلا خدينا موان 1 دونك هنا باردون، دونك هنا موان 1 بلس 1 واش ماشي هي 0. دونك le vecteur v2 appartient à a tout simplement. Donc c'est très simple, il suffit de remplacer هاد الاكس و y و زد تي هنا في هاد لي دو كونديسيون، نشوفوا واش ديك لي واش هاد لو فيكتور هذا فيريفي هاد لي كونديسيون ولا نو فيريفي با. دونك سي فيريفي لي كونديسيون alors c'est un vecteur qui appartient à ديك l'ensemble اللي حنا خدامين فيها. alors le système V1 V2 est-il libre ou lié؟ دونك باش يكون libre ولا lié شنو خصنا نديرو؟ دونك سوا شنو غادي نديرو كيف ما ديما ناخذ واحد جوج ديال لي سكالير. دونك الفا دونك ici دونك سوا alpha 1, alpha 2 appartiennent à R. C'est bon? Alors, je vais dire, on suppose que, donc on va dire alpha 1 في الفيكتور الأول V1 plus alpha 2 في الفيكتور الثاني V2، وخصنا ونديرو إيكال 0 ديال اش فين خدامين حنا خدامين في R4. دونك 0 ديال R4، ونلقاو في الآخر منين نكمل الحساب خصني نلقى الفا 1 ايكال 0 وتا الفا 2 حتى هي ايكال 0. الوغ نكملو هنايا. دونك الفا 1 في 1 شنو عطاونا هنا؟ في 1 هي 1 موان 1 2 موان 2، دونك 1 موان 1 2 موان 2، و بلس الفا 2 في 2 شنو هي 0 0 موان 1 دونك هذه هي في 2. دونك هادشي هذا ايكال 0 0 0 0. متفقين معايا؟ الوغ امبليك نحسبو هنايا. دونك الفا 1 بلس 0 الفا 2، دونك هنا صافي الاولى كملناها، موان الفا 1 هنايا 2 الفا 1 موان الفا 2، وهنايا موان 2 الفا 1 بلس الفا 2 سي بون. دونك هذه كامله ايكال 0 0 0 0. ça veut dire que الفا 1 ايكال 0. ها هي الاولى الفا 1 ايكال 0. وهنا شنو عندي هنايا؟ ناخذ وحده من هادو. دونك 2 الفا 1 موان الفا 2 ايكال 0. دونك الا كانت الفا 1 ايكال 0 عوضت هنا حتى الفا 2 غنلقاها كتساوي 0. دونك امبليك كو الفا 1 ايكال الفا 2 ايكال 0 سي بون. دونك لو سيستيم V1 V2 est libre. Le système V1 V2 est libre. سي بون. لقينا ديك السكالير، لقينا كاع ديك السكالير لقيناهم نول. مزيان. دابا من بعد شنو قال لك واش ديك لو سيستيم اونجوندر تيل ا، يعني واش هو سيستيم جينيراتور. سمع واحد القضيه وكنت قلتها منين كنت كنشرح لا باز، وقلت لكم باللي الا عاوكم واحد شي مره شي سيستيم، وديك لو سيستيم كان لو نومبر ديال لي فيكتور اللي فيه كوريسبون لا ديمونسيون او بيان ايغال لا ديمونسيون ديال ديك لونسومبل اللي انت خدام فيها. بحال دابا هنايا اون حنا ديجا الديمونسيون ديال ا شحال هي؟ الديمونسيون ديال ا، الديمونسيون ديال ا هي 2. دونك اون dimension de A égale 2. C'est bon. Et dimension de A égale 2. ودابا حنايا الكاردينال ديال هاد السيستيم هذا، الكاردينال ديال V1 V2، هاد لو سيستيم اللي فيه لي دو فيكتور V1 و V2، انا قلتها دو فيكتور. دونك شحال هو لو نومبر ديال لي زيلمون اللي فيه 2 égale 2. قلت لكم
الا بغيتو تبينوا بلي هذا السيستيم هذا راه اون باز il suffit de montrer qu'il est libre. متفقين معايا؟ نعاود دابا حنا نورمالمون قال لك واش هذا السيستيم هذا السيستيم هذا V1 V2 واش ايت ان سيستيم جينيراتور دو ا. انا رجعت معاك وقلت لك شتي منين كتبغي تبين بلي واحد السيستيم اون باز الا كان لو نومبر ديال لي زيليمون اللي كاين في ديك السيستيم ايغال ديمونسيون ديال ديك لونسومبل اللي انت خدام فيها دونك il suffit de montrer que ديك السيستيم اي ليبر. رجعت انا دابا لا كيسيون ديالي. دابا حنا عندنا الديمونسيون ديال ا ايغال 2 وعندنا الكاردينال ديال ديك السيستيم هذا V1 V2 égale 2. Alors, ou bien, et puisque le système, حنا عاد بيناه دابا le système V1 V2 كيفاش داير؟ اي ليبر. واش فهمتوني اش كندير ولا لا؟ دونك دابا الا كان ليبر دو هاد لو سيستيم هذا V1 V2 شنو غيكون؟ ايت اون باز. هاكاك ايت اون باز دو ا. شفتو كيفاش درنا؟ ايت اون باز دو ا. ايوا رجع دابا لي كونديسيون. واحد السيستيم باش يكون اون باز خصو يكون ليبر خصو يكون جينيراتور. الوغ هاد لو سيستيم هذا V1 V2 engendre A. واش فهمتوني كيفاش درت ولا ما فهمتونيش؟ بحال جاوبنا على لا كيسيون بالعكس. سي بون. دونك هنايا بقاو تردوا البال مزيان. هاد الحوايج تعرفوهم باش تعرفوا كيفاش تجاوبوا نهار الكونترول. سي بون. دونك نعاود نشرح هاد القضيه. قلنا دابا حنايا واحد السيستيم اللي تنبغيو نبينو اون باز خصو يكون ليبر خصو يكون جينيراتور. ولكن قلت لكم دابا نتوما الا كانت عندكم الكاردينال ديال ديك السيستيم كيساوي لي الديمونسيون ديال ديك ليسباس اللي حنا خدامين فيه. الوغ تو سامبلومون il suffit de montrer que ديك السيستيم اي ليبر وتقول راه اون باز. دابا حنايا عندنا الديمونسيون ديال ا هي 2 وعندنا الكاردينال ديال ديك السيستيم هو 2 وحنا ديك السيستيم بيناه ليبر. الوغ غيكون اون باز وإلا كان اون باز راه خصو يكون اونجوندر لونسومبل ا ولا اونجوندر ليسباس فيكتوريال ا. تفهمنا على هاد القضيه ما تفهمناش؟ دونك نتمنى تكونوا فهمتوا الفكره. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا ليكزارسيس. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها لنا في كومونتير ولا يدخل عندي لاباج فيسبوك يسولني. تبارك الله عليكم الله يوفق الجميع ونتلاقاو في الفيديو الجاي اللي غندير فيه اكزارسيس بحال هذا الشكل هذا. ضبط معايا هذا الشيء ومن بعد ديك الساعه ندوزو لحاجه اخرى ان شاء الله. تبارك الله عليكم والله يوفق.